صباح النور، دايرين لاباس عليكم؟ اش معكم؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، شي حاجة زوينة كتعجبني انا بعدا بزاف. غادي نصيب معكم طاجين بالدياله، الدياله ديال البقري. كتشوفوا شريتها من السوق من الكاموني. هاد الدياله غادي نحتاجو، عندي هنا واحد جوج بصلات، واحد ريوس ديال الثومه والدياله، يعني القياس اللي غادي يقد. انا المهم عندي هاد الطريفات كاملين، هاد الطريفات، وعندي هنا شوية زبيب، وعندي هنا الحمص، كتجي الدياله مع الحمص رائعه. عندي الملحه، الخرقوم، الابزار، شوية سكينجبير، هنا شوية يا اما راس الحانوت شوية يا اما قعقله وبسيبيسه. انا عندي هنا ديك بسيبيسه وقعقله مطحونين، وعندي شوية هذا شنو هذا؟ هذا هو هذا زعفران صافي، وشوية ديال الزيت، شوية زيت البلدية صافي. هادشي اللي غادي نحتاج يعني. وهاد الطاجين كيجي زوين بزاف، كيجي معتبر. اول حاجة غادي نبداو بها، ما عندناش خدمة بزاف، غنديروا اللحم في الطاجين وصافي غادي يطيب. صافي هنا غنجيب الطاجين وغادي نشلل البصله ديالي، نشللها كبيرة باش ما تذوبش. بقى شوية نجيب جوج، هو ساهل ما ياخذش شي وقت باش نحضروه، بس زعما نوجدوه هذا ما غاديش ياخذ منا وقت، هو ياخذ غير وقت، ياخذ الوقت غير في الطياب، لان عندي وعي في الطاجين هنا، لا نقدروا نديروه في كوكوط. اللي بغا يطيبو بزاف يديرو في كوكوط كيجي احسن واسهل، ايوا في الطاجين كيجي جديد. صافي هنا غادي ندير الثومه مقشوره وغادي نستف الحمات ديالي. وندير العطريه، هاي ندير الابزار، ما يحتاج لا نشرملو ولا حتى شي حاجة، راه غادي يبقاو يطيبوا مده، غادي يشربوا العطريه. واصلا الطياب ديال الطاجين راه كيجي شارب، كيجي مقلي. هنا شوية وشوية الخرقوم، شوية الملحة، صافي. وندير شوية الزيت، اي شوية لان راه الدياله ميدومه بزاف كيكون فيها اليدام. صافي وندير هنايا شوية زعفران، شي شعيرات صافي. هادشي اللي غادي ندير، وندير واحد نص كاس ديال الماء. نص كاس ولا كاس صغير، المهم غنديرو هنايا باش يتقلى ليا مع العطريه، بما طلقت البصله بما طلقت الماء ديالها باش ما تحرقليش حتى ديك العطريه. وغادي نغطي عليه ونشعل عليه العافية مهيله حتى الاخر، يعني ما يكونش فيه، ما تكونش عليه العافية مجهده باش تطيب على خاطرها. من غادي تدوز هنا انا غادي نخليه تقريبا واحد ساعة ونص، ساعة ونص ويا ربي يا ربي. المهم ساعة ونص، وقبل داك من غادي تدوز شي ساعة الا ربع غادي نرمي عليه الحمص. الحمص ما غاديش نرميه دابا معاه في الاول، ما ياخذش الطياب بزاف الحمص بحال الدياله ديالنا. وهاد الطاجين هذا كنقدروا نزيدوا عليه طريفات ديال الهرقمه، كيجي زوين بزاف. صافي غادي نسد عليه ونرجعوا من بعد. الطاجين ديالي هو قرب يطيب، اللحم راه طايب صافي، وزدت الحمص هذا يعني صريحت شوية طايب. وغادي نزيد دابا الزبيب غسلته، غنخليه يزيد شي ربع ساعة، عشر ربع ساعة مع الزبيب وصافي، لان هنا اللحم راه طايب كتشوفوا طايب طاب صافي. غنخليها تغلي شوية. زدت واحد راس معلقه ديال المطيشه، راس معلقه ديال مطيشه الحك، ماشي مطيشه المحكوكه، ماشي مطيشه كراك، مطيشه الحك. زدت واحد شوية راس معلقه وصافي. الطاجين ديالي ها هو دابا وجد، كنت درت فيه الزبيب وخليته حتى طاب، وراه كيجي زوين وما خداش وقت. يعني انا كنت نقول راه ياخذ واحد جوج سوايع ولا هذا باش يطيب، ما خداش وقت، يلاه ساعة ونص لقيت بان اللحيمات طابو وتا الحمص. وهذا هو، يلاه حيدته من فوق العافية، باقي كيطيب وكيجي زوين. ونتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يعجبكم ان شاء الله، وتجربوا هاد هكا الهجمة على هذا الشكل، ماشي الهجمة ديالها. وان شاء الله يعجبكم، ونتلاقاو في فيديو اخر. السلام عليكم.